يا معتب، اسجر التنور. السمع والطاعة يا مولاي. يا سهل بن حسن، قم واجلس في التنور. قم واجلس في التنور. يا ابن رسول الله، لا تعذبني بالنار، أقلني أقالك الله. قد أقلتك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا هارون، ادخل التنور. حدثني عن خراسان. هل تفرق أهلها عن بني أمية وأخذوا بشعارات محمد بن علي؟ فداك أبي وأمي، لم أعرف ما قلت، فإن... لا بأس. كم تجد بخراسان مثل هذا؟ لا والله، مثل هذا ولا واحد. أما نحن يا خراساني فلا نخرج في زمان لا نجد فيه 5 معاضدين لنا. نحن أعلم بالوقت.